الآن كما تعرفون هناك سيف يسمى ذو الفقار. ذو الفقار أنه سيف علي بن أبي طالب رضوان الله عليه، أن له شفرتين، وأنه سيف مشهور. احنا الآن بنتكلم عن السيف. هذا السيف اللي له شفرتين، والعقاد في فيلم الرسالة أظهره بهذه الرسالة، ليس ذو الفقار. الفقار هو السيف الذي له مشرشر، سطحه مشرشر، فقار زي فقرات العمود الفقري التابعة للبعير. فقار مو فقرتين، هذا شفرتين كما ترون. إذن ما الذي أتى بهذا الشكل؟ أنا أخبركم. اللي أتى فيه هذا الخنجر اللي صنعه أبو لؤلؤ المجوسي عندما طعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. صنع خنجرا له شفرتين لتكون الطعنة عن طعنتين. والفرس قديما يصنعون هذه وما زالوا. لو تروحون للمتاحف في أوروبا تجد كثير من الخناجر الفارسية لها شفرتين. فأعداء العرب القدامى والمحدثين علشان أنهم يعني عندهم موقف سلبي من العرب، وخاصة من عمر بن الخطاب رضي الله عنه، لأنه هو اللي فتح بلاد فارس وهو الذي هزمهم في القادسية وفي نهاوند. جعلوا من سيف علي رضوان الله عليه أنه هذا هو ذو الفقار، لأنهم يريدون أن يستشفوا من عمر بن الخطاب. والحقيقة أن سيف ذو الفقار مثل هذا الشكل، لأنه علي بن أبي طالب لا يمكن يقول مثلا هذا سيف حقيقي، لا يمكن يقول للشخص يلا حط سيفك هنا خلنا أقول بو كذا ارميه بعيد. هذا غير صحيح. الصحيح أن سيف علي بن أبي طالب بهذا الشكل، وكان عندما يبارز ينشب هذه الفقرات، تنشب سيف الخصم وتقذفه بعيدا. أيضا من المميزات لهذا السيف أنه عندما يطعن يشرشر فيموت صاحبه لأنه يدخل هواء. والآن تشوفون الخناجر اللي تباع، سكاكين تصنع بالغرب ولا تصنع